اي والله انجازت. احسنت. السلام عليكم ورحمة الله أعزائي المشاهدين، وتحية خاصة لمتابعي القناة في هذا الفيديو الجديد على الشاشة بمحتواه، وهو تحويل طلقات الرشاش إلى طشار وإصابة الهدف. حصلت على الفكرة بحمد الله من مشاهدتي لطلقات عيار 22 و9 ملم ومسدس ماغنوم تم تحويلها إلى طشار أو خرطوش أو شوتغان كما تسمونها. فكرت لماذا لا أحول طلقات الرشاش، ولماذا لا يوجد على الإنترنت طلقات رشاش تم تحويلها. قمت بعمل تجارب أولية على سلاح فيزا 58 معروف باسم برمائي، ولم تكن هناك نتائج مقبولة، لكن مع استخدام غلاف قلم كهذا أصيب الهدف، لكن أيضا لم تكن النتيجة مقبولة، وأوعزت السبب والله أعلم إلى أنبوب البندقية الملولب، أو الذي يسبب دوران الرصاص مع ضغط البارود المندفع داخل الفوهة. فعند خروج الرصاص من الفوهة ينتشر بشكل كبير بفعل الدوران، ما يؤدي لعدم إصابة الهدف بشكل جيد حتى مع وجود الغلاف البلاستيك. لذلك فكرت باستخدام فوهة قذف القنابل المعروفة بمانع الوميض التي تركب على سلاح الكلاشينكوف، أملس وغير ملولب، كي تسبب حصر الرصاص الخارج، ما يؤدي للتقليل من انتشاره وحصره أكثر، ونجحنا ولله الحمد. نترككم مع الفيديو أعزائي المشاهدين، إن شاء الله تستمتعوا به، وتحياتي لكم جميعا. خوش تنك هي جاهزة ها؟ هم يحطون الولد يضربون عليه. ايه ما لقيتهم يشون. ايه مرة جينا وظافر الحميد، هنا لقيناه بالدنيا تنطر حاطين شنكور يشون خمشتي. ايه قالوا انت ذاك اليوم 3 سنين عليه. الثغرة لقيته هناك في الجرة. اليوم ما تصير. ايه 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 زين. مش كان السحب وانت تخلي الطلقة؟ ما يحتاج. شيك خلنا نصور شلون الطق. تمام. يقف اريد بحيث اصور الرشاشة واصور الهدف. يلا. هسه معاي زين انت؟ ها؟ ايه راح تضرب؟ ايه. بسم الله. اي والله انجازت. اي والله انجازت وصكن زين. تعال. ما شاء الله. اي والله. شوف لا خوش. ومع العلم صكم قليل بالهاي. يعني شوف. اكثر من 6 صشمات جايه بيه. 7 صكمايات. تمام. ما شاء الله. شوف حتى القاع يمكنها مضروبة. اي خوش. حتى قوانة تطلع. اي البوشة طلعت. اي ما شاء الله. اغير اتجاه هاي. لحق طلعت بيها مقابل. والله اريد لي مكان. اي هذا
هسه والله عندنا طلقتين. هاي نفس الأولى. نجرب هاي نجرب هاي الصفرة. نفس العمل. نفس العمل. انت تلقى لك قوانات تنضاف وحط. مو قلت اجرب هذا اني مال تجربة فدوة. يلا صوت الشيء الحي بس يعني يخف شوي. احسنت. اشوف من هي الازرق، انت تشوفين؟ ايه قرح هذه. اكو نتيجة. تشوف البوشة وين تطير؟ البوشة؟ اي تطير بس وين ما ادري. انت باتجاهها صاير، بس هو يعني هواية قاعدة تطير ما قاعدة نلقاها. اي سب حديثة. شوف هاي 1 2 3 4 هاي من فوق يعني انت شوية كم ضربت من فوق. هم خوش هدف حلو. اي بس الأولية حلوة. اي الأولية طبعا أطول. شفتها أطول. تفضل. شوف تحت. هذا الشغل الزين. وين راح لك حسن؟ عافية. وقعتي هاي. ايوه بس هذا النصج مات الفوق. اي صدق. من الرشاشة وغاد. من هنا تقدر تصور يطلع هذا جزء الرشاشة. ايه ايش هسه طلع؟ والنيشاني طالع النيشان هسه طالع. ايه ارمي توكل. تمام. نضرب عليها صحيح. خليهم مكان. هاي ضربت مو ما ضربت. وين نفس المكان الأولي؟ تقريبا بس يجوز ضربتين. اذا هاي الجو. هاي بالبداية كان هاي الجو. احتمال ضربتين. هي لين مو هاي اخير واحدة مو زينة. هذا نوقع الصجن. ايوه. يا صج ما تريد تجوز لك. ماكو يا صج ما يدوس بالوسطى ايه؟ اي يدوس للهدف. خاف تروح طلقة. لا بعيد. دسته. انفجار قوي صار. خلنا اروح اشوف. لا هذه جو الوسطى مو على الوسطى شوف. بالنص. جو الوسطى بشوي. ايه شفت. بس انا ضربت على الوسطى وهي اشتغل. اي عادي. اعطيني خلاني ارمي. بسم الله. نفس المكان. نفس المكان بس على اليمين. تونست حميد صياد؟ لو ما بس مو حارة درجة الحرارة 55 مدري شد اليوم. هاي الحمد لله بس نجحت التجربة ها؟ لا الحمد لله. اي التجربة مضبوطة وليشان. شوف هاي لما لو مبقينا العمل ما لقينا. اقول لك هاي حيل عجاج سويت وراي يعني. يعني يم البيوت الواحد يخفف.